هاي الطفلة تنتبه إلى أن صرفت وصرف الرأس إلى جانب. زينب قالت هاي الطفلة ما شافت نوم سهر وجوع وسبي خلوها نائمة. بعد قليل حركها الإمام السجاد صاح عم زينب جدد العزاء والزواج لقد مات رقية. أي رحم الله من مات يا رقية. شيل يدك يا ابن الحسين، شيل يدك يا ابن الحسين. صيح رحم الله من مات ورقية يزيد الخبر قبل رفنا ماتت على رأس الحسين. أرسلوا أمه تغسل هذا الكتمان البريء. هاي الأمة شافت جمع سوداء على جسد هذه الطفلة. قالت من كبير هذه القافلة؟ هاي القافلة فيها مرض قديم. أشارت النساء إلى زينب قالت لها يا أمة الله أنا أسألك بالله هاي الطفلة فيها مرض قديم؟ قالت لا ولكن هذه صيام الأعداء، هذه صيام بني أمية. تقيلة مو بس هي مو بس لكن نزل بالجود. اي والله مو بس هي كنا زرق الجود والنبعات ما ظل بينا يدور. اي والنبعات ما ظل بينا يدور. صيح حسين يا حسين صيح بشفاعة المرضى حسين حسين لقضاء الحوائج. صيح حسين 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 يا حسين لسلام الجميع نادي حسين حسين حسين. عندنا مرضى الوصول بالدعاء لقضاء الحوائج هذه ثلاثة. حسين يا حسين حسين قوم يقضى على حتى نلحق حسين. قبر ابنك يا يوم الروفة قبر ابنك يا قبر ابنك يا يوم الروفة قبر ابنك يا يوم الروفة قبر ابنك يا ما اسمع يا قبر ابنك يا ما قبر ابنك يا يوم الروفة قبر ابنك يا صوتك يا قبر ابنك يا نتعنى سجاد نزوره نتعنى سجاد نزوره ونشاهد رايه ومنشوره. الله يبارك فيك. احنا كل سنه كم ساعه؟ ما ساعتين ثلاثه واذا ان شاء الله مذكورات لك ان شاء الله عد سنوات. نتعنى سجاد نزوره نتعنى سجاد نزوره ونشاهد رايه ومنشوره عالقوم وتضوي المعموره عالقوم وتضوي المعموره نوصلها ما يوم العوفه قبل ابنك يا قبل ابنك ما ننسى الحرقه
خيامه خادم الزهراء الدكتور ريان الاسدي ما ننسى الحرقه خيامه والفرت بها ميتامه ما ننسى الحرقه خيامه والفرت بها ميتامه والغرة وزينب قدامه والغرة وزينب قدامه ما ننسى كل بيت شوفه قبر ابنك يا قبر ابنك يا الحسين واسق بيومه يا حسين واسق بيومه والمهج على ابنك مهضومه الله يبارك فيك الله يديمك يا حسين واسق بيومه والمهج على ابنك مهضومه ما ننسى السجاد علومه ما ننسى السجاد علومه وعلومه بالقبر معروفه قبر ابنك يا طوفه قبر ابنك ان شاء الله يا يوم القبر شاهده والطوف بداخل مرضه يا يوم القبر شاهده والطوف بداخل مرضه وسور الراس السيده وسور الراس السيده والبياض حتى نقدر نعلم فعلي مش تغيروه وانت صاحب المبارك صلى الله عليه وسلم لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين وفقين ان شاء الله باقي على الخدمه يا لعشت ايامك بذكرى النحر بالروح شلون لحظة شربت العفو يا الله خلص
بالنصار التفضيلي بالفجع والنار خلص وقدنا بالنصار التفضيلي بالفجع والويلين احنا الخير صاير بروح والويلين احنا الخير صاير بروح بجبهة الطفحة يظلك توجه الدعاء توجه للحسين الله يبارك فيك الهي بصدر الحسين المربوط ما اشوف الايادي مرفوعه الى ابي عبد الله الحسين الايادي مرفوعه كلنا احنا عندنا حوائج وعندنا مرضى وعندنا هوايه حاجات عند الحسين وهوايه ناس اوصونا عندهم مرضى عندهم قضايا الهي بصدر الحسين المربوط شافي وعافي صدورنا يا الله إلهي بشيبة حبيبنا مظاهر أحفظ شيبتنا يا الله إلهي بشباب الأكبر أحفظ شبابنا يا الله إلهي بعفة زينب صيح ثلاثا يم الحسين يا زينب يا زينب يا زينب إلهي بغربة زينب بدمعة زينب بوحدة زينب هواية عندنا ناس خارج العراق يوصلنا بالدعاء عندنا بذيك الدول لا زال لحد الآن يوصلنا بالدعاء ويوصلوكم بالدعاء خصوصا السعودية والبحرين إلهي بغربة زينب احفظ الحاضرين جميعا يا الله إلهي بدمعة طفلة الحسين رقية إلهي بدمعة طفلة الحسين رقية احفظ الحاضرين يا الله شافي مرضاهم اقضي حوائجهم ارحم موتاهم إلهي احفظ اهالي هذا الموكب يا الله والى اموات المؤمنين والمؤمنات والى شيعة امير المؤمنين والى امات الحاضرين والسامعين والى خدمة الحسين جميعا وبالخصوص الى اموات مؤسسي موكب الحسينية الاولى رحمه الله من قرأ سورة الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد 3 مرات بأعلى الأصوات